السلام عليكم. حبيبي، السلام ورحمة الله. مبروك. الله يبارك فيك حبيبي. شنو اليوم دخلت من الجانب؟ شنو؟ هاي توصل رسالة انه قالوا طلع وقالوا انه راح يغادر الزهراء. والله انت فاجأتني. لا، يعني اكيد مرات يكون كلام مشاع او وجهة نظر طبيعية. اما انا عندي واجب هنا بنادي الزهراء. باقي؟ هذا واجبي، انه باقي وما باقي انا هذا واجبي. اليوم بالملعب لازم ادي. انا موظف بالنادي، فكل تمرين لازم ادي، كل لعبة لازم ادي. هذا مبدأ يعني شخصي. اليوم انا شفتك يعني كانه تحدي جديد، كانه يعني انت كنت تتقدم لكن مو مثل اليوم اللي شفناه. والله حقيقة يعني كل مباراة تحدي، يعني انت بنادي اقول الزهراء. لك بس اليوم لا. نادي الزهراء لازم تكون متجدد دائما، دائما تظهر بمستوى جيد بعد كل مباراة، فيحتاج لك انه تقدم مستويات كل مباراة افضل، فالتجديد واجب اذا كنت باقي او مغادر، فهذا واجب. يعني قلت لك يعني كل مباراة لازم اقدم.